الوغ في الفيديو اللي قبل كنا وقفنا عند لي تيب دي زاسيد كا. قلنا ان عندنا لي زاسيد كا ساتوري و لي زاسيد كا ان ساتوري. الوغ بالنسبه كيفاش نفرقو ما بيناتهم، لي زاسيد كا ساتوري ما تكونش عندهم اون انساتوراسيون. شني انساتوراسيون؟ هي واحد لا دوبليز. des insaturations. Donc يكونوا sous la forme des alcanes. Alors في les acides gras insaturés عندهم واحد دوبليزون ولا بزاف ديال لي دوبليزون. و لي زاسيد غرا انساتوري عندنا جوج، عندنا لي زاسيد غرا مونو انساتوري و لي زاسيد غرا بولي انساتوري. عندنا جوج acide gras monoinsaturé وعندنا les acides gras polyinsaturés. monoinsaturé في غير وحده دوبليزون وحده، بوليانساتوري تكون فيهم بزاف تاع لي دوبليزون. الوغ دابا نمشيو نتعرفو على لي زاسيد غرا ساتوري. قلنا يكونو سو فورم دي زالكان. دونك لا فورميل شيميك ديالهم كتكون هاك على هاد الشكل: CH3 CH2 NCOH. هذا هو لو نومبر شحال من مرة تيتعاود عندنا هاد لو CH2. و لا فورميل جينيرال هي C2H2NO2 petit n. قلنا انه ما عندهمش انساتوراسيون، انساتوراسيون دونك ما عندهمش دوبل ليزون. ولا فورميل جينيرال ديال واحد لاسيد كا ساتوري كيفاش نرمزو ليه؟ كنرمزو ليه باغ سي ان دو بوين او، سيتادير هاد ان هذا، هاد ان هو لو nombre d'atomes de carbone. nombre d'atomes de carbone. Par exemple خدينا واحد المثال ديال acide بيتوريك. acide بيتوريك كنعرفو انه راه بوت جات من اللي مشينا لي زالكان غنلقاو هي بوتان. بوتان يكون فيه 4 ديال لي زاتوم د كربون، دونك سي 4 وهو ساتوري. دونك كنرمزو ليه هكذا. الا بغينا نكتبو لا فورميل ديالو، دونك عندو 4 ديال لي زاتوم د كربون، سي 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 سي. هاد ليكستريميتي قلنا كناخدو غروبمون ميتيل CH3، هنا فونكسيون كاربوكسيليك COH. الوغ هنا غادي نكملو باغ لي CH2. هذا عنده دوبليزون، دونك بقات ليه جوج ديال الهيدروجين، دونك CH2. ولا نكتبو على هاد الشكل هذا CH3 CH2. هاد الان هادي هي 2 COH. الوغ الا جينا طبقنا هاد لا فورميل هادي ديال
C2H2NO2. دونك اش غادي نلقاو هنا الا طبقنا باردون هادي CN باردون هادي راه CN باردون راه عندنا 4 ديال لي اتوم كاربون دونك C4H8O2. غادي نمشي نشوفو هنا عندنا 4 ديال لي اتوم كاربون هما هادو. الهيدروجين خصهم يكونوا عندنا 8 دونك عندنا 2 4 7 وحدة 8 وجوج ديال لي زاتوم ديال الاكسجين. دونك عندنا لا فورميل صحيحه. هاد لي زاسيد غرا ساتوري تيكون عندنا في لي غريس انيمال. dans les graisses animales بحال يكون عندنا في لو لي ولا لي فيوند ولا شي حاجه اللي تتشامل لي غريس انيمال بصفه عامه. ويكون عندنا اوسي في لي زويل ولكن جيست لي زويل دو كوكو et de palmier. généralement وين تيستعملوه الشعر زعما. دابا غادي نشوف لي زاسيد غرا انساتوري les acides gras insaturés عندنا قلنا هما en une double liaison, une ou plusieurs double liaisons ou qui connaissent sous la forme des alcènes. Alors je représente par Cn delta x. Alors le n هذا هو le nombre d'atomes de carbone delta تيدلنا على la présence ديال واحد الانساتوراسيون. تقدر تكون وحده تقدر تكون بزاف ديال الانساتوراسيون. هذه هي لا فورميل اللي تنرمزو ليها بالنسبه لواحد مونو انساتوري هو يكون عندنا فيه غير دوبليزون وحده. الوغ هاد ان هذا هو لو نومبر داتوم دو كربون دلتا قلنا تيدلنا على لا بريزونس دانساتوراسيون. قلنا هاد لو اكس numéro de carbone هو le numéro de carbone qui porte avec l'insaturation. Numéro de carbone porteur de l'insaturation ولا ديال لا دوبليز. هادي بالنسبة للمونو انساتوري. كيف ما قلنا عندنا هادشي بالنسبة للأسيد gras mono insaturé. بالنسبة لي زاسيد غرا مونو انساتوري وهاد لا دوبل ليزون تقدر تكون لنا سوا سو لا فورم ترانس ولا سو لا فورم 6.
جينيرالمون اللي تلقاو في لي زاسيد كا مونو انساتوري، لان هاديك لا دوبل ليزون بيان اللي تنسميوها الانساتوراسيون تتكون سو لا فورم 6. دونك لا دوبل ليزون بوتيتر en forme 6 ولا تكون لينا forme trans. 6 هي ملي يكونوا هذيك الدوبليزون في ميم بلان. هذا باش ديفينيسيون تتسهل اننا كيفاش نعرفوها. 6 تكون سو لا فورم هذه لا ليزون الاولى، ولا دوبل ليزون تكون هكا. هذا يكونوا في ان بلان اوبوزي. الوغ كتكون هكا والاخرى لانفيرس ديالها هادي هي ترانس. حنا في لا ماجوريتي دي كا تلقاو انهم لي زاسيد كا سو هاد لا فورم هادي، كاين هاد لا فورم. sous la forme 6. دابا غادي نمشيو لي زاسيد كا بور لو انساتوري. acide K pour lui insaturé. La formule générale ديالهم هي CN دلتا M، هاد المرة دلتا M de point X Y Z. هاد N هذا عرفناه هو لو nombre d'atomes de carbone. هاد دلتا تيدلنا على البريزونس ديال الانساتوراسيون. M le nombre des insaturations. Des insaturations. Des insaturations. وهاد X Y Z وهما le numéro ou bien les numéros de carbone porteurs des doubles liaisons. هما هادو اكس اي زد تيمثلوا لنا الارقام ديال هادوك لي كربون اللي عندهم اللي فيهم لانساتوراسيون. الوغ ناخدو واحد الاكزومبل ديال اسيد اراكيدونيك. اسيد اراكيدونيك كنعرف انه فيه كربون ديال و لو نومبر دو كربون اللي عنده 20 وعنده 3 ديال لي زانساتوراسيون. دونك لو نومبر دي اتوم دو كربون عنده 20 هو ان. ان لو نومبر دو زانساتوراسيون عنده 3 ديال لي زانساتوراسيون. هاد 3 ديال لي زانساتوراسيون باردون عنده 4 ديال لي زانساتوراسيون. 4 ديال لي زانساتوراسيون. هاد لي زانساتوراسيون كاين عنده واحد الانساتوراسيون في الكربون نيميرو 5 وعنده انساتوراسيون في كربون 8 نيميرو 8 عنده انساتوراسيون في كربون نيميرو 11 وعنده انساتوراسيون في كربون نيميرو 14. دونك هذه هي لا فورميل اللي تنرمزو ليه بها. الوغ خصنا نعرفو انه جامي يكون عندنا
جوج ديال لي دوبل ليزون سكسيسيف، وجميع لي زاسيد كرا هما عندهم النومبر دو كربون ديالهم ايبير. دونك جامي دو دوبل ليزون tous les acides gras ont un nombre pair de carbone. Nombre pair de carbone. دابا غادي نمشيو لا نومونكلاتور دو تيب اوميغا. دو تيب اوميغا باغ اكزومبل عطينا ليكزومبل ديال هاد لاسيد أراكيدونيك اللي قلنا لا فورميل ديالو هي C20 دلتا 4 5 8 11 14 هادو دو بوان بوان. الوغ اش ناخدو لو نومبر دو كربون اللي عندو نرمزولها ب N اللي هي 20، وناخدو لو نومبر ديال الانساتوراسيون اللي هو M اللي هو 4، وكنشوفو الرقم ديال الكربون الرقم ديال الكربون كيبورت اخر دوبل ليزون. دونك هنا عندنا هو لو كربون 14 هو اللي كيحمل اخر دوبل ليزون. دونك تنديرو هذاك لو نومبر ان ديال لي زاتوم كربون اللي عندنا في لاسيد اللي هو 20 موان هذاك لو نيميرو ديال لو كربون كيبورت لا ديرنيير دوبل ليزون هي 14 اش عطينا 6. دونك تنديرو ليه سي ان اللي هي 20 ديال لي زاتوم كربون اللي عنده اوميغا 6. هادي هي لا نومونكلاتور دو تيب اوميغا.